في فيديو النهاردة هننفذ الحجم الأكبر من شنطة العيد اللي عملناها الأسبوع اللي فات للأطفال. لو لسه ما شفتوهاش هتلاقوا الرابط في صندوق الوصف. مقاسات الشنطة الكبيرة: العرض 26 سنتي والارتفاع 21 سنتي. هشتغل بخيط السلسلة سمك الفتلة 3 مللي وهستخدم إبرة 5 مللي. ونبدأ ب7 سلاسل. نشتغل السطر الأول من السلسلة التانية، يعني 6 غرز حشو. السطر التاني هنعمل في أوله تزايد وفي آخره تزايد، يعني هيكون من 8 غرز. نشتغل السطر التالت من 8 غرز حشو. السطر الرابع تزايد في أول السطر وفي آخره، يعني السطر الرابع هيكون من 10 غرز. ونرتفع بعرض 10 غرز 19 سطر كمان. من بعد السطر الرابع اشتغلنا 19 سطر، يعني المجموع دلوقتي 23 سطر. السطر ال24 هنعمل تنقص في أوله وفي آخره. فبنشتغل غرزة واحدة فوق أول غرزتين. وغرزة واحدة فوق آخر غرزتين. السطر ال25 من 8 غرز. السطر ال26 من 6 غرز، يعني بيبدأ وينتهي بتناقص.
كده عدد غرز السطر الأخير زي السطر الأول. دلوقتي هنشتغل غرز حشو حوالين القاعدة بالكامل، بس قدام السطر الأول والأخير من الناحيتين هنعمل تزايد. عند غرزة الحشو اللي انتهى بيها السطر الأخير نشتغل 2 حشو. بعد كده غرزة واحدة قدام كل سطر في السلسلة اللي كان بيبدأ بيها السطر وغرزة الحشو اللي كان بينتهي بيها السطر. دي السلسلة اللي بدأ بيها السطر الأول، هعمل فيها 2 حشو. ست غرز على سلاسل البداية، غرزتين في الركن، وغرزة واحدة قدام كل سطر. تزايد الركن الأخير، ست غرز فوق السطر الأخير، نقفل بغرزة سحب في أول غرزة اشتغلناها في الدورة دي. بكده احنا كملنا قاعدة. عدد الغرز المفروض يكون 68. سلسلة واشتغل نص عمود في أول غرزة. في الحلقة الخلفية بنشتغل السطر الأول من جسم الشنطة كله في الحلقة الخلفية. الغرزة اللي بعدها سحب ونكرر. نص عمود، سحب.
آخر غرزة في الدورة المفروض تكون سحب. أما دي فهي أول غرزة بدأنا من عندها، بنقفل السطر في غرزة النص عمود. سلسلة وبنلف الشغل عشان نبدأ الدورة الجديدة في عكس الاتجاه. أول غرزة دايما هتكون نص عمود، سحب ونكرر. هنلاقي الشكل بيتكون على هيئة وحدات، كل وحدة عبارة عن غرزتين وبتظهر كل سطرين. بنكمل للآخر وبعدين بنلف ونشتغل في عكس الاتجاه وهكذا. لازم آخر السطر يكون غرزة سحب ونقفل في غرزة النص عمود. اشتغلت جسم الشنطة من 18 سطر، هننقص وحدتين من كل جنب في آخر سطرين. هبدأ السطر ال19 عادي لأن تناقص الجنب ده هيكون في آخر السطر. لما بوصل للجنب بفوت وحدة، بشتغل نص عمود وغرزة السحب بدل ما أعملها هنا بفوت غرزتين وأعملها في التالتة. كده أنا نقصت الوحدة دي. أكمل للجنب التاني،
أنقص غرزتين قبل آخر غرزة سحب. وأقفل السطر. سلسلة ونبدأ السطر ال20 والأخير. وهننقص فيه واحدة من كل جنب برضو بنفس الطريقة. عدد الغرز في السطر الأخير هيكون 60. الغطا هيبدأ بعد 3 غرز من بداية السطر، ونعد 10 وحدات ونحط علامة لنهاية الغطا، يعني بعد 20 غرزة. عشان نوصل لبداية الغطا هنعمل سحب. سلسلة وابدأ في شغل الغطا. آخر غرزة وأول غرزة هيكونوا سحب.
يعني السلسلة بداية أول سطر هنعمل فيها سحب، وكل سطر هيبدأ وينتهي بغرزة سحب. اشتغلت 17 سطر، والسطر ال18 هننقص وحدة من كل جنب. فبدل ما أعمل غرزة السحب في أول غرزة هعملها في تالت غرزة. يبقى أنا كده تخطيت الوحدة الأولى. وفي آخر السطر بفوت غرزتين وأعمل سحب في الغرزة الأخيرة. يعني السطر اللي قبل الأخير من 10 وحدات، أما السطر الأخير من 8 وحدات. نقطع الخيط وبنرجع نشبك مع بداية الغطا بالظبط من قدام أول سطر. واشتغل غرزة حشو واحدة قدام كل سطر. وغرز حشو فوق السطر الأخير ولغاية أول الغطا من الناحية التانية. بعد آخر غرزة سلسلة، ونشتغل على كل غرز الحشو دي غرزة الحشو المعكوسة.
هضيف اكسسوارات عبارة عن دبابيس للقاعدة وقفل وحلقات سهلة الفتح وسلسلة لليد. أتمنى يكون التصميم عجبكم وتقرروا تنفذوه، سواء بالحجم الكبير أو الصغير أو الاتنين مع بعض.